امتى كنقول عندي change in state of delivery؟ تصنت معايا مزيان في هاد la vidéo اللي غادي نوريك بالضبط كيفاش تسبوتي change in state of delivery، ما تبقاش دايخ. صافي، ركز معايا مزيان. Change in state of delivery خاص ضروري يكون الثمن soit sweep ليا شي liquidity، soit ضرب ليا بشي key level. Okay، فرضا هنا عندي sweep ديال liquidity. Okay، عندي sweep ديال اسيا، عندي sweep ديال لندن، عندي sweep ديال هاد liquidity كامل اللي كاينه الفوق. Okay، donc اشنو كنتسنى انا من الثمن؟ كنتسنى من الثمن يريفيرسي. فهاد ال reversal هادي كنتسنى شي شمعة او لا جوج او لا ثلاثة يسدوا لي على هاد الشمع الخضر هذا. Okay، وهاد الشمع الخضر هذا مني une fois تسد عليه الثمن كريا ليا اشنو؟ كريا ليا change in state of delivery. Okay، هنا تقدر نتايا تدخل، okay، وتحط ال entry ديالك. Okay، stop loss يكون على ال order block وتارجيتي جوج RR. صافي، اجي نوريك مثال واحد اخر باش تعرف change in state of delivery. لاحظ معايا هذا المثال هذا. الثمن ضرب لي في هذا ال fair value gap، donc عندي key level. À part key level عندي liquidity raid. Okay، او لا خدا لي ال liquidity ديالي. Okay، خدا ال liquidity ديال لندن low، خدا ال liquidity ديال اسيا. Donc اش كنقول؟ كنقول دابا نتسنى reversal. Okay، يعني الثمن يريفرسل لي هاد الشمعة هادي، يعني يشدها هي كلها. Okay، لاحظ معايا، الشمعة الاولى ما قدراتش، الشمعة الثانية ما قدراتش، mais الشمعة الثالثة كريات ليا change in state of delivery. وفين كانت راسي change in state of delivery؟ كانت راسيها في ال body، ياك؟ بحال هكا. وكنحط ال entry ديالي كيف العاده، قلت لكم نحط ال entry ديالي هنا، stop loss هنا، وكان تارجيتي ال opposite liquidity اللي عندي. صافي، هنا في هذه الحالة عندي واحد 16، تقدر تزيد تارجيتي، المهم كتحط ال targets ديالك. Okay، هذا هو اللي كاين. لاحظ معايا هذا المثال هذا. Okay، الثمن خدا اسيا low. Okay، خدا لي هاد liquidity دي كاملة اللي هنايا، ياك؟ هنا كنتسنى انايا واحد ال long setup. Okay، وهذا ال long setup هذا باش نلقاه خاصني نلقى change state delivery، خاصني نلقى شي حاجة كتدل على ان الثمن غادي يطلع. Okay، لاحظ معايا، une fois الشمعة الكحله هذه مسدت لتحت، جات الشمعة خضراء directement. لاحظ معايا كي strong هاد الشمعة هذه سدت عليها. Donc فين كاينه change state delivery؟ Change state delivery عندك هنايا. Okay، voilà، انت فين غادي تدخل؟ انت غادي تدخل في ال change state delivery طبيعة الحال، وكتارجيتي ال liquidity اللي عندك اللي هي هذه اللي كاينه هنا الفوق. Okay، هنا عندك ال risk reward واحد 6.